المنظرة هنبدأ جولتنا بحري في اتجاهنا، ناخد الباص ونروح بحري والقلعة ونشوف آخر التطورات، لأن زيارة والرئيس ماكرون النهاردة لجامعة سنغافورة، وبعد كده هيتفقدوا كورنيش اسكندرية والقلعة والمكتبة. يلا بينا. طبعا شتان ما بين قبلي والسوق، تمام، قبلي السكة الحديد والتجهيزات والتوضيبات. اسكندريه حرفيا بقت عروسه، الكورنيش بيلمع يا جماعه. طب ليه ما تبقاش بلدنا كده على طول؟ ده اللي احنا بنتساءل، يعني انا بتساءل بجد والله. اما احنا قادرين ننظف ونجمل ونزين ونحافظ على النظافه، طب ما يبقى ده الشائع، ده المفروض. وصلنا المنتزه، نروح بقى ناخد الباص. يلا بينا. فل شمعة منورة بجد، تحسوا قصر المنتزه البوابة اتغسلت، اسكندرية كلها اتغسلت. يلا بينا. الفيديو ده طبعا مصوراه امبارح. عايزه اقول لكم اسكندريه بجد، الكورنيش، محطه الرمل، كله يعني من اول المنتزه لحد بحري، ما شاء الله. اسكندريه غير غير غير. ليه ما تبقاش كده على طول؟ ده السؤال اللي بيطرح نفسه. تعالوا كمان هنشوف، وهكمل معاكم بقى. الرئيس ماكرون طبعا بات، وهتتفاجئوا عمل ايه النهارده الصبح في اسكندريه. هنا عند كوبري محمد نجيب، طبعا انتوا عارفين الشواطئ هنا كانت متبهدله حرفيا، مليانه اشغالات وكلاب كتير جدا جدا على الشاطئ وعلى رصيف البحر. بصوا بقى الجمال والنظافه. ده اللي بيأكد لنا ان احنا لما نحتاج ننظف ونخلي بلدنا جميله ده بيحصل. ليه ده ما يحصلش على طول؟ احنا لما نلاقي المنظر ده الناس هتتكسف ترمي اي حاجه في الارض بجد. الكلاب، مفيش كلاب، الارض نظيفه، الشواطئ نظيفه ممهده. تم تخطيط كل الحارات المروريه بتاعه الكورنيش زي ما احنا شايفين. الجمال والنظافه والرقي. انا عايزه اقول للرئيس ماكرون خليك في اسكندريه، لو الوضع هيبقى كده خليك في اسكندريه. بس الشوارع الداخليه ما ادرانا، اعلام طبعا، علم يعني اعلام مصر وفرنسا. يعني بصوا طول طريق البحر واحنا ماشيين طريق الجيش. بلدنا جميلة بس محتاجة شوية اهتمام. تعالوا كده نكمل. طبعا الطريق هنا زحمة من اول بقى الباص زي ما قلت لكم، اخره امبارح والنهاردة الحد اخره لحد محطة الرمل عشان تواجد الرئيس. تفتكروا الرئيس ماكرون قعد بقى واستكن بقى في الفندق اللي هو قاعد فيه او مقره او كده؟ لا، تعالوا نتفاجئ نشوف عمل ايه النهارده الصبح. بس تعالوا نكمل جولتنا لحد بحري ونشوف الجمال. هنا برضو مكملين على طريق الكورنيش قبل كوبري سيدي جابر اهو. طلعت كوبري سيدي جابر. 3 ايام بالظبط او يومين بالظبط اسكندريه رجعت فيهم عروسه. شغل من نار، عمال النظافه، المرافق، الاشغالات، المرور، بجد بجد يعني. زي ما بقول لكم احنا لما بنحتاج نعمل حاجه بنعملها. ليه ده ما يبقاش السائد؟ هنا بقى بصوا قربنا على يعني على بحري، هنا عند المنشيه. الطريق اهو زي ما انتم شايفين، تخفيف الحارات، البلدورات ولا البردورات دي اللي موجودة. آه، الشجر، الزرع، كل حاجة نطفت يعني بطريقة جميلة جدا. الرئيس طبعا اتمشى بالليل على الكورنيش زي ما احنا عارفين وزي ما شفنا الفيديوهات الكتيرة المنتشرة. بصوا عمال النظافة المفروض على فكرة يتصرف لهم مكافأة، لان انا مشيت قعدت يجي 2.5 ساعة على طريق البحر مستنية موكب الرئيس، بس اتأخر جه على الغروب. بجد ما بيونوش والله ما قعدوا، فالمفروض يتصرف لهم الحقيقة مكافأة. هنا بقى شايفين من اول بقى كده بحري صورة الرئيس وصورة الرئيس ماكرون زي ما انتم شايفين كده على طول الكورنيش، والاعلام والنظافة والجمال. كان مسموح بالتمشية عادي، انا قلت هيمنعوا التمشية، هي بس ساحة القلعة هي اللي ممنوع الدخول ليها. تمام. هنا الجزء اللي قبل بحري دي كانت بلاط، طبعا جابوا نجيلة وحطوها وحطوا زرع. اهو قدام مستشفى الملكة نازلة زي ما احنا شايفين، وعمال النظافة اهم شغالين. اسكندرية رجعت عروسة يا جماعة، في يوم وليلة، في يوم وليلة على رأي وردة الجزائرية. زيارة مهمة جدا جدا، تعتبر يعني من الترويج السياحي الكبير جدا لمحافظتنا الجميلة اسكندرية. كمان اللي عمله الرئيس ماكرون صباحا من التمشية والتريض في شارع خالد بن وليد وفي شارع خليل حمادة وراح عند سان ستيفانو، فدي بجد يعني من الترويج الجميل جدا لمحافظة اسكندرية. مش بس كده، ده هيرجع كمان الآثار بتاعتنا اللي اتخذت يعني أيام الاستعمار.
هنا بقى عند تطوير ميدان المساجد وساحة ميدان المساجد حطوا كده زي كرفان وكتبوا محكى الإسكندرية تطوير ميدان المساجد زي ما انتم شايفين، والجمال والنظافة. من أول هنا بقى بيقول لك إيه بقى، الضباط كانوا واقفين بيقول لك لا امشي بقى على الرصيف المقابل اللي هو جهة يعني بلاش المشي بقى على طريق البحر. خلاص فعديت ومشينا على السكة دي. قبل القلعة بقى بيقولك ممنوع الدخول لساحة القلعة، بس الضباط محترمين جدا متعاونين. طبعا لازم يكون في تأمين، ولازم قبل ما الرئيس يجي. لكن الناس رايحة مشاورها عادي. الشوارع الجانبية الموازية لشارع الكورنيش البحر عادي، الناس برضو نظافة وتأمين وكل حاجة. هنا بقى الفيديو ده كانت منزلاه محافظة اسكندرية ازاي محيط القلعة تمام تم تجهيزه لاستقبال السيد الرئيس وضيفه الرئيس ماكرون. بصوا الجمال يا جماعة، يعني بصوا الجمال. بس انا نفسي بقى يتفتح لنا ممشى القلعة، يعني الممشى الجديد اللي اتعمل عند القلعة لسه ما اشتغلش وما اتفتحش حتى الان. مش عارفة مستنين ايه، انا كنت منتظرة يتمشوا عليه امبارح يعني، ويتم افتتاحه بقى خلاص رسميا كده لينا للجماهير. بصوا الجمال والروعة والنظافة. فبقول لكم بلدنا جميلة على فكرة، ده ما تكلفش غير شوية مجهود تمام بذمة بس، وتكاليف بسيطة جدا جدا. النظافة، التخطيط، شوية الزرع البسيط اللي اتحط او الكربونات عشان الشكل العام. تمام اهو. يعني مش مليارات بقى ولا ملايين، بس محتاجين نشتغل بإخلاص. وهنا ده طريق البحر اهو، الكورنيش زي ما انتم شايفين الجمال. وهنا الفيديو ده منزله الرئيس ماكرون على صفحته على الفيسبوك، كان فرحان جدا جدا بحفاوة واستقبال اهل اسكندرية ليه. راجل بسيط جدا ومتواضع. الاجمل من كده بصوا بقى. صباح الفل عليكم، مصر بلد الامن والامان. تحيا جمهورية مصر العربية، حاجة تشرف. لما ناس زي دول لبلد كبيرة زي دول ينزلوا يتمشوا ويجروا في الشارع اهو. زي ما انتم شايفين كده في شارع خالد وليد وخليل حمادة اهي زوجة الرئيس ووراها الرئيس، سابوا عربياتهم سابوا كل حاجة ونزلوا يجروا ويمارسوا الرياضة. لا احنا مش هنمشي بقى في الشوارع بقى الرئيسية، لا احنا هنمشي بقى في اسكندرية. حبوا يشوفوا اسكندرية اللي بجد، وسط الناس وسط العربيات وسط الزحمة، ما هموش اي حاجة. بجد مصر بلد الامن والامان، ربنا يحفظها. انا عايزة اقول له خليك قاعد شوية معانا. بس كده، والرئيس قاعد معانا النهارده كمان في اسكندريه. انا هنا كنت بقى طلعت من، يعني ما كملتش القلعه، فطلعت بقى من الشوارع الجانبيه مكمله كده لابو العباس. ده كانت كده يعني مختصر جدا جدا للي حصل في اسكندريه امبارح والنهارده، ولسه مكملين باقي اليوم. يا رب كل الخير لبلدنا، يا رب نلاقيها بجد نضيفه منظمه كده على طول. هقول على طول بلدنا محتاجة بجد اللي يحبها بجد ويكون عنده ضمير ويشتغل فيها بضمير. مش محتاجة تكاليف كتير، مش محتاجة مجهود كتير. شكرا والسلام عليكم. جيجي رضوان.